السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غازو فيلاوي محبي العزالين فوق المغرب ولا برا المغرب. هيا حديدو نحيت الحلقة الجديد غصاب نوش كدا حتى الحلقة اللي داها نتمنى ان شاء الله اكون تسوسم حيت الحلقة في جيجن غنستقبلي ونزور ديال الشاب حمدي تنوكادير الفنانات اللي كان الرئيس الحسن امرزوق اللي رايحيني تاني تنصغصاد ما كيبدا المسيره نسد ما كيكشمي الدومينال نومارك كله الخير تنسن دارك ماتنا الرئيس الحسن امرزوق اللي نصطاد في الحلقه نصطاد الحلقه عن بعد حلقه تسكرات انتيني يقمتنا الرئيس الحسن امرزوق بارك لينا. السلام عليكم السي ابراهيم انطام. اولا كنسني ميل تحياتي لك يعني في اكبر نتشكر في مساتين الخيرة يعني في مساتين تشجعات لا تشجعت تشجعت تقول الفنانة يعني نزر تقول الفنانات نزري في مساتين البرنامجات نيك يعني اللي كيك السعر الفن يعني اتبان الفنان باش يستكمل برات الجمهور الناس يعني انا كنتمنى التوفيق ان شاء الله وذاك يسخر ربي تبارك وتعالى. بالنسبه نكي يعني اسمينو الحسن امرزوق لولا اخت مازيرت الى مرزوق تمازيرت امتوكا يعني حاليا غير اللي غمستين وودير مدينة وادير يعني الميدان الفن مراكني تقريبا بدي مدة 2009 لا كشمغا اول تربوت كشمغاس اللي كان سيسمنس تربوت نجوم سوس خدمة ديس تقريبا على 2017 يعني نخدم تقوت المناسبات تقوت يعني نخدم تجربيت اللي ديك المدة يعني اعتزل سكر اسمينو كاين اللي اعتزل اللقب الفني الحسن امرزوق بدو تشجع ديسكينو حتى نكي يعني نتمنى المحبين حتى نكون هذا شجعا حتى كي قالك باغا نشكر السي ابراهيم انا كنت تنمرتنك في الوقت هاد لاخت فكيت يعني حتى كي شجعتها اللي قالك السعر هو والامازيغ كنت تشكر بزاف. غير كنتي سنيت قمتنا حضيت الحسن امرزوق تنيت تبديت 2009 تكشمت الدومينات تخدمتي تيزيد قمتنا حماد نجوم سوس ديال الفنان اللي داحي عزاز نتوجه تحيه من البراد حتى ولا قماس كريم قال لي نوصل لي في المستوى تاعي قال لي الدكان الحزانين نيتا تكديت من 2009 ل 2017 من بعد تسكت الفرقه نكيين صافي تفاعلت وسوديت سندليد الفرقايات تفاعل داك تسكت داحي الفرقه نكواحد سميتها الرئيس الحسن امرزوق غادي نزار الاعمال نك الحمد لله تي فول كنيت لاحي المستوى هذا حتى تغيلاد مالك تسجيل التسويف لي زوان دمان الشركه دات تسجيل التسويف لي زوان دمان ديك اسكو اللي تبدي تسيفيني داك زوانين تساولت حتى بالنسبه للكليبات على كلان ولا المهرجانات تي مغربيين سواء كله في الخيرات باش نسنا ما تقول لي كاب ما نحضيس الحسن امرزوق حل بدايه الناس يسكا كل المهرجانات يسعد تسلك شي تكال المهرجانات كان تمغربي واخا الناس تاع هذا خالي بد هذا ما يديت مشكل ديما الضلاله تبي الوقت مع الوباء ولا والو سواء شويه منك طاك سنيت بديت مشكل 2009 يعني تقدري تحاولي تقدمي تقريبا ولكن خصها حكاتي بالنسبه للالبومات اللي داك الليالين السهرات المهرجانات غادي تقول لي تكيت تساوي حتى في الجال ديال داك المستقبل. بالنسبه للسي ابراهيم
القضيه ديال السنيت يعني كيختين تربوت احمد نجم سوس. يعني بدي غديس مدة 2009 الزري غديس المناسبات، يعني تقريبا 2017 شجلغ ديسك لي زكورن البوم لي دار لي زكورن، يعني شجلغ دار توريش تاع موزيك. إيكا سهرة حياة اللي كانت العنوان ستيزين تاست. عاود شجلغ ألبوم تاني اللي شجلغ دار أفولكي ديسك اللي كانت العنوان سولي تيريان حباتو كان. إلين داري الدياسك يضنا، يعني داري العدد من الدياسك اللي شجلغ ألبوم يضنا دار أوموس ميديا شجلغ الكليب، يعني الكليب اللي داري وران يعني مؤخرا، يعني اللي سول العمل يضنا ان شاء الله سلو قدام، يعني الا سول العمل يضنا ان شاء الله اللي غنشجل دار بغيت هشام السوسون. يعني بالنسبه للمناسبات يعني نتكلم مناسبات يعني تقريبا مش المناسبات اللي نخدم بزاف، يعني الحمد لله المحبين راه تشجعنا راه تاونس المناسبات يعني شجعنا بزاف. يعني الفنان يجازو دوكان اسلم يغيلا غوامان، يعني الوقت الذي تزيد الزوامان هذه اريد تنتهي كان الفنان يعني مثل يعني قالت الجمهور. بالنسبه الحمد لله يعني الجمهور ناقش شجعنا كي المهرجانات، يعني اول مهرجان كيخت اللي داري زوين كيخت ماس انتوكا كيغد المهرجان غد منات، يعني العدد المهرجانات الحمد لله يعني نتمنى ان شاء الله اقباسه قدام ان شاء الله، يعني نزيدو كالنا كذا ان شاء الله. مزيان الخير يفولك راح يستسمح الخير البهرة يفولك الخيرة. شكون اللي حكات نيتك بالنسبة اللي بديت تسجلت هذا افولكي ديسك من بعد عاوتاني تسجلت هذا رشيد وموس يعني وموس ميديا يعني بزاف يعني وجاد غير استوديوهات حيت تجاب المجادنا بالخير من ناحيه الاستوديوهات ولا ناحيه الكاليتي لا يفكر بالخير يعني ما يخصنا هو شويه الدعم شويه الدعم كيتخصو الفنان كذا حيت ما كيدعم يا دلاتي هاد التمشطي كذا تخدمت، ولكن الدعم عندنا الحين كاين مشكل بالنسبه لي مزيان خصه الدعم شكون الدعم حتى وإلا ما كيتعاون ولا واحد ما كيتعاون حتى قلت لك الخدمتي ديال النساء تعوض شويه الخيرات ما حتى كنتو تيميك المصلوب بس مزال حيت تجا البلاد تشقى شويه واحد الوقت لان تشقى شويه الوقت. المهم نيت الالبومات اللي تسجلت بعدا لاح المستوى نزل بعض الالبومات اللي كله اللي تسجلت مشكلة نزلت النيت الحمد لله تيفوت كاين. كنتمنى التوفيق ان شاء الله الجديد كيسني تاتي جديد يوجد بدا كي التحيه الجديد زند كيزيد كل نزار مقورنين يعني الجديد الا بدا، ولكن تصو كيسني غادي ملي كتشجع شويه على الاقل بلي حكون ديال الدعم كاين اللي بعدا يميك حتى الجمهور بعدا الجمهور كيشجع في القنوات بعدا بحال اليوتيوب باش كيف يجي شويه الخيال باش حتى كتحسوا بان هادوك نزل في القناه تاع قلوي زودي ديك الغير حتى تشجعني واحد تزايد انت الفنانيه ضنين نشجعاتني باش نسكر برامج فولكين كذلك الفن دا اي حاجه ماشي غير الفن. ايوا كنتمنى التوفيق ان شاء الله. ياك استنيت الكليبات هاتي تسكتي من الكليبات صراحه ياك استنيت كتقول كان اعمل شويه فولكين المهم تبين شويه كي حتى كي يتكطفيزيتا كتنيتيا تبيسا ديال الجمهور هكا باش كيستمتعوا بدودا مزيان. قمت نحا فايس الحسنة مرزوق غير هذا نكما تيزي النهاية الحلقة هذا حتى يتغير الفيديو اللي يقولها ان شاء الله اللي قيس نساو ان شاء الله بزاف ديال المواضيع باش نختم الحلقة هذه ان شاء الله. راح تساوت بالنسبة لما كيبين حمر قاد نغيلا دوين يد ليس الا كان تحسون بين يد اللي تغيلا يعني غير هادشي الا كان تحسون اما يد اللي تنسنا ما قيس الا مشكل الا ما قاعد ولكن غير زعما الا كتفرق بين مشكل الدغيله دمان الطريقه اسا كيبينوا مالك غير المهم شكون الصغير ديال مالك وتسوى الوليد اللي المشكله الا كي كان تغير غير لا سواء يتحل الالات ولا يقع بزاف الحوايج دي زويدين، ولكن ماذا كيبين غير سلا كالفرصه يسلا حتى الشباب غير اللي سوي انا يبدع ان شاء الله باش هذوك في الساحه الفنيه الشباب اللي بحال غادي غير هذا سوسي كنت ديك الضميد وما كيسكيسي الا كان زعما كان حاجه ما حيستفاد بها مشويس اللي كالاستفاده عندها ولكن نسمقوا الضوميات يشقى السوق سيسكل كذا
الشباب الدراري اللي غادي غادي تلقى كيسكن كرا واخا بعض الدراري غادي بديت تنجح ولكن الستيات اللي سكان ديكا دما كيبين حتى الكلمات اللي لا غير يعني تبان من الطريقه خاصك تنصح كي الفنان ازاي الكلمات هاد تلك الكلمات فولكينيين يعني يا ريت شكون اغلبيه الشباب غير واحد التراني صح يدروس مثلا اغلبيه كان يعني الشعراء مقورنين كاس يعني خصها ما يحاول يتران حتى باش يسكن كان تقصيتي فولكين تيح المستوى اللي كان الشعر فولكين يبقيني على هذيك ماشي كوس كان زعما قال لي بحال الزراير كانوا ما قال لا علاقه مع الفنان مزيغي. المهم نتمنى ان شاء الله الشبابات انتسنكا نستيلي فولكين دابا نصحت كيس الا كان المستقبل عداسن سواء تحكوا في الخيرات بالنسبه للقناه اليوتيوب انت تزداد القناه لا داك زعما القناه كيت لا داك سميتو قناه حسن مزوق. المهم ساولي في القناه كملتي محبي باش تشكل هذاك سكن ابوني تساوي تاع بالنسبه للبطاقه الفنان تحساس تبعات عندهم بالنسبه للطلبه ديتو هذا كيبين كيس غالي يصير كان داعم الفنان عنده. بالنسبه للسي ابراهيم يعني القضيه الفن يعني هذه حرات فولشي يعني ماشي زود غادي زرين يعني غير الفنان يعني غير الفنان غير بالنسبه للمهرجانات المناسبات اللي بزاف د الحوايج يعني تلي دروا ديال التور اللي تخلصنا الروايس غيلا يعني تلا دروا ديال التور غيلا اللي تخلصنا الروايس غيلا ماشي زود غادي زرين يعني الروايس خدمني يعني ماشي زود غادي زرين ديال القناه اليوتيوب اللي بزاف المسائل يعني الاخيرا بعدا كاين اللي زايد تبان غير اللي زايد تبان يعني ني غيوف غير اللي يعني ني غيوف غير اللي بالنسبه للشباب واللي حرا يبدا نغمس المهنه يعني ركز نتمنى غداوني كرا الحاجت يفولكين يعني حتى هو النايرين ادي باين اديوي كرا الحاجت يفولكين يحاول يسكر كرا الحاجت اللي تعجبن الشباب نغيلا يعني الشباب هذا تعجب كرا الحاجت اللي يعني كرا الحاجت يفولكين يعني لا بنادم غير نيت الا درس ديسك مليح المسائل ولكن ولا يطغنى مزيان يعني اتحول حتى نتني الشباب اللي حرا واش كان يعني اديري نغرى مستوى يعني غير كلي زنو فائق من امزن اشبار غير اللي بدا بيد المسائل حتى ولي واش كان نركز نتمنى غير حتى نتني باش اتغمن واش بار غير اللي بدا يعني إما زيغان حتى نتني بالنسبه إما زيغان نركز نتمنى ديك نفوس خوفوش شجع الفن امازيغ شجع الثقافه الامازيغيه يعني اولنا امازيغ نرى اي لغه عالميه يعني اظن تحقر نقراتنا اللي الحسد نقراتنا اللي سميتو نقراتنا يعني نحاول انا قافوس غفوز اتي ماشي هذاك النيختي جيت امازيغ تجيت انتو قوله ديك الصغيره تجيت انا مازيغ هذه دا مازيغ خاصها لي القلب استيد حبوز تكتب امازيغ حر تحبو التمازيغ يلي جيتو نروح المزيغ يعني شجعت الفنان يعني الفن خصها الثقافه الامازيغيه يعني الثقافه خصها تنشجع خصك كاع اللي تشجع. المهم نتمنى الجمهور امازيغ ولا غيتناينا تمازيغ وبنس ولا تنبرا كله امازيغنينا غلان داخل الوطن خارج الوطن حنا كله تشكرا رسمتني ايوزنون درت منا ان شاء الله هذه يشجعم تكشم كله سلق قنانو اللي يغنسي سمنس الرئيس الحسن امرزو شجعني حتى الفنانه يضنا يعني حتى السي ابراهيم انطم حتى نتعرف بها نسنيميل فما ساتين الوقت لا غيفا يعني تشجع الفنانه يعني ندي زبان للجمهور نتمنى حتى انت هذا سخر ربي تبارك وتعالى حتى انت ارجو نتمنى تشجع حتى انت تلقى قناه نسكر مثلا الاشتراك تشجع حتى انت باش ديما داون ديال التاويل الجديد. بالنسبه للقناه هذه نعم تاع يقيس مثل حسن امرزو يعني هذه الجديد ان شاء الله ريلي اللي شجع دار استوديو امس ميديا يعني ان شاء الله هذه الدايره الجديد ان شاء الله وكان نتمنى ان شاء الله وكل يستثمر يعني ورفلته المطل ان شاء الله اللي رايق فيديو كليب المقدس ان شاء الله تنشي صغير اللي استترام ان شاء الله يختنا صغير ربي انتشكال المحبين كلهم انتشكال امازيغن كلهم قال فوس يعني بالنسبه للفن غيلا
بالنسبه كورونا غيلا في اسكانيور يعني الفنان اريد تخدم والو يعني بالنسبه اسكانيور غيلا بالنسبه كان ديسكيرت اللوح عماس لقانا صافي. أنتني الجمهور الأمازيغ أيوس فلاتون هل نقلب أقلام أكون يعزو ربي تبارك وتعالى يعزو ما كون يعزان المرضى اللي نضرب ربي تبارك وتعالى في السيت أمازون تاد أستني صيد ربي تبارك وتعالى أدير ربي تبارك وتعالى المغرب السيسي حتى أمازون تاد يوري داغ الوقت كلي ستنتكا السبرايم أنت مارك أنتني أيوزنك تانميتنك فما ستين الوقت اللي فيت فما نتشجعنك حيت ما تسمع لك من ناحية الحلقة الدو رياضيين إن شاء الله دو نازو رياضيين حتى نازو رياضيين حلقة عن بعد ولا حلقة مباشرة إن شاء الله. غنتمنى تحت تشجعوا القناة نكون تون ابراهيم نظموا في سيل كلشي هذا تيسكرابوني باش نبدا لكم حاجه جديده ان شاء الله. كل ما درت القناه هذا تيسكر ابوني سكر جيم يسكر تعليق على الفيديو باش تحت تشجع مشي باش نتاوي الفنانه ان شاء الله. كل زين ان شاء الله حلقه كنت عجبني ان شاء الله. كل حلقه تيجيوش كان ان شاء الله لقيت حلقات متنوعه غادي ان شاء الله. غنصادف حتى التريتورات السربايه نقافات ان شاء الله كلشي المصورين كلشي خادم نكشف الدومين ان شاء الله باش تنوع القناه ان شاء الله ونتوي كل خادي تعلق نص الدومين هاد الحفلات ان شاء الله اللي في القناه بغيتهم فريمون نظام كنت تشكر بها على انا ونتمنى تشجع حتى انا زواد ديال الشابات ان شاء الله تشجع باش حتى تطوي القناه شويه الدعم الفنان غير القناه كحله يحتو تشجع ما توي لا والو خصها تحاول ما تشجع من نظام ماشي غير تشجع اما زوج تشجع كل الفنانين كل مازال غير علاه شجاعة تيكد غير القناه كنزرا سكرابوني واخا تكتلوح البرامج لحق الحاجات تعجبها صافي نسكرابوني يعني بان مويس خصو والو يسكرابوني توفى خلص لا درهم 40 60 والو لا ما ديالك كيسكرابوني يسكرجي موفى خسرت والو عادي داكشي هاد كنسكر تلوح غير الطباخات غير روتيني غير كل ما تلوح لك الحاجه حلو تيبا تاع نسكرابوني صافي تشجعت ايوا كان الناس حتى كتشجع من الثقافه الامازيغيه شكون تشجع من الثقافه تشجع مازال كل ماشي غير تشجع مع نكين ولا تتشجع مازال كل تشجع حتى تشجع الثقافه نتاع تمازيغ تكون سنين مربحه انا ونتيني اضرب ان شاء الله دون زوريرني وكنحفظ ربي تبارك عليكم الله يعاونكم.